إن الله غفور رحيم استغفروا ونبيه من كل ما تؤمن ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم آمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا رب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا الله يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين الله اللهم مرضى يموت سستدا مرضى يموت سستدا يا الله يا أرحم الراحمين الله بمار يموت يا شفاء يموت يا الله الله يرحم الراحمين الله بالغفار ولا تضيعت وارضنا فحفظ القرآن يا الله وارضنا تذكر برسول يا الله نكتب رسنا القرآن الكريم رسنا الله وارضنا الشفاء الله الفاضل رسنا يا الله سليم بيد بوارنا الشفاء بيد الله أرحم بيد يا أرحم الراحمين الأخلاق منوسة يا الله الإسلام بلا يا مغفرنا يا الله الله عز وجل رسل يا بك يا الله صديق بالإيمان يا متشبه يا متشبه يا الله ترى أبا مغفور وشجور شجور يا مغفور بمجر حياة المدة والقدر والزهر المدة والقدر شادي پر حياة المدة والقدر والزهر المدة والقدر وتنقل استسلام مغفور الله مرحبا بندر وندر مدر عمانا وتبعيش يا الله الله تمام بندر وندر وندر إليه غافر الله يا أرحم الراحمين زوات المدة دني وقنا مربي وقنا بالقرآن وزنبا يقول الله يا أرحم الراحمين تمام بندر عقام وصندور تمام غربر ما يلك الله ونقل سلام ونبارك الله ربك سير الله تبارك كلام الله شرب الوسيلة تبارك حبيب ربنا كار والدنيا بيد ما قلت جمال ترى شستر يا الله شستر تمام دوالي موت شستر تم يا الله بجيب وصندخر الله يا أرحم الراحمين والبار بك سير الله تمام ضياء يا الله بما يشاء يا أرحم الراحمين نقضي الحياة دان فصل الشسط ووسطى الله تبارك لهم يا زور أمره توفيق الله بارك ورزا ولك ورسما ذكر فرق توفيق الله أمر حال قريب الشوية من دار ونذكر نماز مستقيم صلي وانتر الله أمر الجان سمان رزق شم بسرعة الله ولكم قدرة درهم القرآن سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله